السلام عليكم، كي راكم زينات؟ اخباركم كي راكم؟ جيت نوريكم والله لا vraiment كتلتنا هاد الكورونا هادي. انا وحده من الناس راني هنا شديني من نطيح vraiment، ما عندكم ما شوفوا كآبه، زادونا كآبه. عندكم علاش راني دايرة؟ parce que دوشت ورقبتي راهي تبان. كآبه على كآبه زادونا، اي واحد فيه الغمة وزادوا بهاد الحياة هادي. صبروا سكموا الحياة. هادو اللي جاني cagoules شريتهم وفات فيا راه كترخيمه parce que شعري راه مشمخ، راني مدوشه، c'est pour ça l'essentiel. المهم البنات، شكرا على التعليقات وشكرا على الوصفات اللي عطيتوني 100 و 200 الف وصفه تاع الخبز. شو قدني انا؟ شوفوا غادي نعاودها اليوم قدامكم. ها البارح نسيت الملح، نسيت الحياة كبيرة. ها حنا غادي نبداو. المهم خليكم معايا، غادي ندير الفرينة اليوم، ما ننساش الملح ما تخافوش. انا كما قلت لكم ديري راني ندير. bon خميره قلتو ديروها وحدها، صبروا علينا. شوف دوك نجيب لكم. شوف ها انا نعاودو اليوم، الا ما خرجت بعدا نحلف عليه باليمين. هاني درت واحدة البارح تقول لي نقصتي الخماره، تقول لي زدتي. هاني درت وقيلا الخماره ماشي زينة، درت 1.5 خميره، 2 حجرات سكر، قلت لكم ما عنديش السكر، وهذا الماء دافي. هاني هكا قلتوا لي. هاني خليت الخميره والسكر راسي كيما طلع لكم. خليت الخميره والسكر يذوبوا معنا، خليتهم هنا. وهذه الفرينة وها الملح قدامكم باش ما ننساهش. voilà لا اليوم راني مليحة. الملح المهم راني عجنتها البنات، دوكا غادي نديرها في السني ونخليها تخمر. نديرها يا سيدي قدام الشوفاج. ها voilà ها هي قدامكم la pâte. غادي نديرها هنا parce que ال recette الزوجة اللي شفتها صاحبه الفيديو قالت لي ديريها هنا. صاحبه الفيديو قالت لي كي تعجنوها ديروها في السني وغطوها وخلوها. هاكم شاهدين خياتي قدام عينيكم. تقولوا فاطمة ماش باغية تتعلم، قال لك في الاعادة افاده. راني عاودتها وما نسيت لا ملح لا والو، درت الخميره ودرت لها السكر كيما قلتوا لي، ونبقيو الدور على الله. فوتو طنجره تاع العدس، غادي ندير واحد الطنجره تاع العدس ما نعاود لكمش. هاني عاد كي طيب نوريه لكم كيما خرجت راني نقول لكم. شفتوا بعينيكم نقرا النتيجة. voilà تبغوا زهركم اخياتي مزيان مانيش عارضتكم. المهم العدس لا نعرفو ندير العدس وداك الصوالح والماكله ضد كورونا. البنات غادي ندوزن باش نوريكم parce que interdit الموس في كيسموه اليوتيوب. المهم انني كملت الدوزين تاع العدس هذيك. انا ندير كلشي في بارد، في بارد. درت بطاطا زرديه، ما عنديش كرافس، ويبغي كرافس ما عنديش كرافس، الثوم، البصل، الطوماطيس تاع الحبة هكذا. دوك. دوك ندوز ندير الزيت راس الحانوت، الملح، هذوك الصوالح، ونديره يتقلى غير شوية برك ونخوي الماء. تعرف الباصي درتها بلا لحم. شكون كيما انا تبغي طيب بزيت زيتون؟ voilà الماكلة ما ننساش فيها الملح البنات، والله العظيم غير رانا حيا ليا، والله غير رانا مجيفين. امنوا ولا قعدوا بعدا انا جيت نفوت ال vacances راني مغمومه، راني قلبيني من نطيح، راني راقده غير من الثقة. راس الحانوت شوية تاع الكمون. كحل ولا الماكلة ça va تسلك. العدو اللدود مغروم هو اللي البنات. انا الطوماطيس تاع القوطي تاع الباطا كيما نقولوا نتوما، انا ما نديرهاش تمتم. voilà ونخلوه يتقلى. الصوالح bon هذه هي البنات الحالة كي راهي دايرة عندنا. نعطيكم باللي والله العظيم غير الحالة حزينة اقسم بالله. والشمس اللي تعجبك، الشمس اللي كتلفني انايا. شوف الصباح حتى ديت واحد الورقة باش قدرت نخرج نشري، هذه راهي خارجه ما عاد وراي رايحة. الصباح ما عنديش المغرف تاع اللوح البنات، c'est normal je suis pas chez moi. هادي كيتقلى نحسبها شوية مسخون. لما تحطوها تعمل طماطم مليح غلطه. شوية طماطم تاع القوطي، هكذا. حتى نخوي عليه الماء، نخلو الخضرة طيب في غلطها. لاباس تاعي préparée واجد تما، غير تخلطيها بالخضره بزاف. هذه هي البنات، ونغطوها ونخلوها. الخبز تاعي وراني دايرة قلبته بال sachet ودرتها هنايا حتى الشوفاج، راه يبان لي نتفخ الشيرات. problème ماشي في النفخة، عاد كل كادر وين راه. problème ماشي في النفخة، problème في المشكلة الخاوي لا من بعد ما يطيبليش. هاي البنات الورقة اللي لازمك تديها باش تخرجي تقضي، هذه لازم كل يوم تدي وحده بالتاريخ وب la signature. هاي ديك le 18 3، هذه اليوم انا ديتها باش رحت شريت الصباح اللي درت ليكم، شريت شوية صوالح ودخلت. هاي اللي تكتبي اسمك ونكوتك ووقت الزايدة و l'adresse وعلى راكي خارجه، ال motif على راكي خارجه. كيما انا درت la croix هنايا تاع هذيك je vais déplacer باش نشري ندير les courses، les achats، effectuer des achats. كاين pour la santé، كاين pour motif familial impérieux، هذوك الناس اللي مدير séparés وتخلي ولدها عند راجلها وتروح تجيبها ولا. voilà، ديري la croix على من راكي باغية خارجه باش الا شدوك la police توريها لهم. غادي تشري وتدخلي، ما كاينش كاع الزيكزاك البنات، vraiment راهي حاله صعيبة. هذه هي، رانا نستناو في خبزنا يطلع والعدس تاعنا راه يطيب وعلى مولانا. راني نتسنى في les reines du shopping. تحسبي ما كاش الغاشي والله، العرب راه معمرين برا. عليها توت كيطيب الكسرة خبركم. درت السبع على الزبل حاشاكم، نخرج برا نشوف شوية هوا. كون معايا تغميت تغميت وتزبل بالعاني. بغيتي شنو هذا؟ شنو هذا رانا نديه فيه؟ نجي شنو هذا؟ c'est grave والله. غير حليت الباب وخرجت ضربت دوره. إيه هكا عند الباب ما طقتش، لا استطيع. انا نقيس وراي نرفو فعلا. هادي الزنقة الشارع. هكذاك وضربت فيها دويرة خالتي، ضربت فيها دورة الشمس المشرقة. ما نطيقش اختي، ما نطيقش، je peux pas، je peux pas، راني هنا. وحاولتي سننوني يا حاولتي سننوني. هاو ال vacances كفوتنا فوتو مع la des reines du shopping وهادوك l'émission تاع بدل كيحبوك. trop belle. وحاولتي درقيقة اكثر مني. non. ديك الكسرة باش تنقولكم خليها ربي وصايب. اخر يوم ندير فيه الكسرة، الا ما خرجت ليش غير ما كان لها والو. البنات راني درتها في السني، يا هي تنتفخ يا هي خياتي كي ندير لها هكا. علاه من ندير لها هكا من توشيها؟ علاه ما نديرش كيما تاع الغاشي تجي هكا بوليطات، تجي هكا منفخه. علاه صبعي يرزق شتو الغلط يا خياتي. مسمن طيب غدوه نديره، غدوه ندير لكم مسمن غير بالفرينه، نديره يقتل، نديره مسمن. ما نديرش البغرير، ما نعرفش ندير البغرير، الكاطو كلشي حلو ما نعرفش، نعرف ندير غير التحليات هذوك التحليات تاع رمضان ومنا والكسرة، الطياب كاع نطيبه. demain نديركم مسمن. البنات ها هو الخبز كيفاش جاني. اول مرة واخر مرة تقولوا لي زيدي ديري الخبز، اخر مرة ومانيش باغية نقلبها لكم خاطر غادي تموتوا بالضحك. ما نعرف ال four، ما نعرف زعما جات شابه وذقتها، الملح ذاك هو بالصحة خالتي. صافا طلعت ندورها لكم راني حشمانه. هضره قليله العدس جافور. بصح خياتي انا اسفه على الخبز هذا ما عطا الله. هاني تصبحوا على خير.